السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ محسن في فيديو جديد إن شاء الله. أول حاجة قبل ما نبدأ كنبغي نشكركم على التفاعل ديالكم مع الفيديو السابق، وكنتمنى نكون جاوبت على جميع الأسئلة ديالكم وكاع الطلبات ديالكم راني كنوطيهم عندي باش إن شاء الله أي طلب نقوموا بالإرضاء ديالو إن شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو باش ملي تدخلوا لاشين تلقاو الحوايج منظمه، راني درت دي بلاي ليست. مثلا هاد البلاي ليست نتاع الدروس نتاع اللونغ، بلاي ليست فيها مواضيع العصر، مواضيع نتاع لاكتواليتي، اهم الاحداث في المسرحيه نتاع أنتيغون، المسرحيه مقطع الاحداث مهمه، نماذج نتاع البرودكسيون كريت واجده، راكم عارفين راه حنا وصلنا حتى 32 نموذج. هاد البلاي ليست تو سور لا بوط ا ميرفاي، يعني اي كل حاجه كتعلق بلا بوط ا ميرفاي تلقاوها هنايا، وكل حاجه كتعلق بأنتيغون تلقاوها هنا. هذا كتاب مقروء نتاع لو ديرني جو دا كونداني، هذا درته بالنسبه اللي عنده مشاكل في ما كيعرفش يقرا ولا يعني بقى يسمع ويتعلم القراءه. هادو لي سوجي دو برودكسيون كريت ما واجدينش، يعني غير دي سوجي. تصحيح نتاع الامتحانات الجهويه، هنا كاين تصحيح نتاع لي برودكسيون كريت نتاع الامتحانات الجهويه. فوالا هاد الاخرين هادو ماشي مهمين. دونك الموضوع نتاع هاد الفيديو هاد النهار ان شاء الله هو لا سيتوياسيون دو باساج. غادي نحاولوا ممكن نجاوبوا على هاد المشكل نتاع لا سيتوياسيون دو باساج. واش هاد العام غادي تكون عندنا لا سيتوياسيون دو باساج، وإلا تحطت لنا كيفاش غادي تحط، وكيفاش غادي نجاوب. يعني هذا المشكل كاين اللي عنده عائق تاع لا سيتوياسيون دو باساج. حنا غادي نحاولوا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوضحوها بكل بساطه. لو باش غادي نوضحوها غادي نبداو غادي ناخذوا هذاك الاطار المرجعي نتاع الامتحان الجهوي نتاع اللغه الفرنسيه به باش نفهموا كيفاش غادي تكون هاد لا سيتوياسيون دو باساج. وغادي نحاول نشرح لكم حتى كيفاش الاسئله نتاع الامتحان الجهوي كيفاش كيكونوا بالضبط. في هذا الفيديو غادي نركز على الاسئله ديال لا كونتكستواليزاسيون، هذوك جوج النقط الاولى. علاش؟ لحقاش لا سيتوياسيون دو باساج داخله في هذيك لا بارتي نتاع لا كونتكستواليزاسيون، في دوك لي دو بروميير كيسيون. الوغ غادي نشوفوا شنو عندنا في هذا الايتام هذا. Bon. Alors, l'étude de texte qui s'appuie sur un texte littéraire comprend 10 questions. C'est-à-dire, on a توضحنا عليها المرة اللي فاتت، فيها 10 تاع الأسئلة. جوج ديال لي كيستيون ديال لا كونتكستواليزاسيون راني سطرت عليها حيت هي غادي نخدمو. 6 تاع لي كيستيون تاع لاناليز، وجوج ديال لي كيستيون ديال لا ريداكسيون. هما دوك جوج ديال لي كيستيون تاع بوين دو في. بيان. الوغ غادي نشوفو شنو هما هاد لي تيم، الأنواع تاع لي تيم، لي زيتام باردون. بيان لي كيستيون لي زيتام هما لي كيستيون. شنو هما هاد لي تيب؟ انا قال لي كونستيتوي دي تيب ديتام سويفون. نتعرفوا على شنو هما هاد لي تيب نتاع لي كيسيون اللي يقدروا يكونوا عندنا في الامتحان الجهوي. الوغ عندنا جوج ديال لي تيب كبار اللي هما لي زيتام ا ريبونس شوازي و لي زيتام ا ريبونس كونسترويت. شنو كيقصدوا بها؟ يعني دي كيسيون اللي خصك تختار الجواب، انت الجواب تختارو، يعني عندك اختيارات وانت تختار. وكاين دي كيستيون ا ريبونس كونسترويت، يعني الجواب انت كتبنيه، انت كتجاوب. فوالا هادو هما لي غران تيب اللي كاينين، وبيان لي غراند كيستيون اللي عندنا في الامتحان الجهوي. الوغ غادي نشوفوا شنو كيقصدوا بهاد لي زيتام ا ريبونس شوازي. كاين دي شوا مولتيبل. شوا مولتيبل يعني عندك اختيارات متعدده وكتختار منها وحده ولا جوج اللي هي صحيحه. عندنا لي شوا التيرناتيف. لي شوا التيرناتيف يعني كيعطيك جوج ديال الحوايج وكيقول لك وحده راها صحيحه وحده راها غلط. يعني كيقول لك مثلا جاوب بواه ولا لا في هاد العبارات هادو. دونك كاين جوج ديال الحوايج هنايا لي التيرناتيف. الوغ هنا قال لك لو مود دو كوريكسيون دو سو جونر ديتام اي ديكوتوميك، يعني كيفاش كيكون التصحيح نتاع
هاد لي كيستيون كيفاش كيكون التصحيح ديالهم كيكون ديكوتوميك. شنو هي ديكوتوميك؟ يعني زوجي، يعني عليه جوج النقط، يعني نقطة هنا ولا 0.5 مضروبة في 4، يعني عدد زوجي. Alors, à l'occasion, selon la capacité exigée par l'item, on pourra demander à l'élève de justifier son choix. يعني شي خطرات كيعطوك شي مثلا كيقول لك quel est le type de texte مثلا، كتجاوب كيقول لك justifie votre réponse. Alors هنايا vous allez justifier le choix مثلا، justifier la réponse ديالك. Les choix multiples présenteront un choix de 3 ou de 4 réponses. هذوك لي شوا ملتيبل يعني دوك الاختيارات اللي كيديروهم في الامتحان الجوي مثلا في شي سؤال كيكونوا يا اما 3 نتاع الاختيارات يا اما 4 نتاع الاختيارات. الا كانوا 3 نتاع الاختيارات غالبا كيجي موراها جوستيفي لا ريبونس. يعني مثلا كيقول لك اختار من هذوك الثلاثه، اختار وحده اللي صحيحه، كتجوستيفي لا ريبونس يعني باش تكون هنا نص نقطه مثلا. Alors هذا بالنسبه لي زيتام ا ريبونس شوازي. كاين لي زيتام ا ريبونس كونسترويت. يعني شنو كيقصد بها؟ يعني هنايا خصكم يعني نتوما تبنيو واحد الجواب، تكتب شي حاجه avec des réponses courtes يعني جواب قصير، ولا des réponses élaborées يعني كدير دي فراز بحال مثلا في الجواب في لا ديرنيير كيسيون كيقول لك d'après vous وكتعطي une réponse une phrase ولا جوج ولا ثلاثه على حسب النيفو ديالك شحال تقدر دير. غادي نفوتو دابا نتعرفوا على هاد لي زيتام. دونك يعني كخلاصه داكشي اللي شفناه هو هذا. انا لي ريبونس شوازي فيهم دي شوا ملتيبل، دي شوا التيرناتيف avec des justifications تاع لا ريبونس كونسترويت، يا اما avec une réponse courte مختصره ولا ريبونس élaborée يعني كنطور في داك لا ريبونس. غادي نشوفوا هذا الشيء كامل نشوفوه في امثله بالضبط. غادي نشوفوه في دوك لي دو بروميير كيستيون واحد وجوج باش من تما ندخل لا سيتوياسيون دو باساج. alors غادي نفوتو كما قلنا لا كونتكستواليزاسيون هي السؤال واحد وجوج. غادي ناخذوا هذا ليكزامبل هذا. كتلقى مثلا السؤال الاول recopier et compléter le tableau suivant titre de l'œuvre auteur genre siècle. alors هنايا النوع نتاع الجواب اللي هذه النوع نتاع لا ريبونس اللي خصها تكون سي اون ريبونس كورت. شنو هي ريبونس كورت؟ يعني جواب قصير اللي دير تيتر دو لوفر انتيغون يعني كدير كلمه ولا جوج ثلاثه مختصره. شوفوا هذا دوزيام كيستيون سيت سين يعني مادام عندنا هاد سيت سين هذه يعني رحنا في انتيغون et situé au début, au milieu, à la fin de l'œuvre. Recopier la bonne réponse, justifie. Voilà, كما قلت لكم ملي قالوا لنا قبيله ملي غادي نعطيكم دي شوا ملتيبل غادي يكونوا يا اما 3 يا اما 4. وقلت لكم ملي غادي يكونوا 3 راه غادي يجي موراهم جوستيفي لا ريبونس. فوالا ها ليكزامبل. هنا يعطينا دي شوا A B و C هادو دي شوا اختيارات كيقول لك اختار منهم وكاينه زادوا لها جوستيفير لا ريبونس كتزيد تعلل الجواب ديالك. دونك هذا هو النوع نتاع الاسئله اللي سميتو دي شوا ملتيبل. واخا نفوتو ان اوتر اكزامبل باش نشوفوا شنو هو لو شوا التيرناتيف. يعني كتختار مثلا هذا en vous référant au texte vous répondrez par vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes. يعني هنايا عندي الاختيار يا اما نختار فغي ولا فو التيرناتيف. عندي الاختيار غادي نختار. دونك غادي نقرا لا فراز يعني سيدي محمد ني با بريسي دالي à l'école غادي ندير فغي ولا فو. سيدي محمد doute fort que le mendiant soit aveugle فغي ولا فو. وزادوا مورها هنايا هاد لا فراز تاع لا جوستيفيكاسيون خصك جوستيفي لا ريبونس ديالك. يعني هنايا في هذا مثلا هاد التمرين هذا كامل عليه نقطه واحده هنا نص هنا 0.25 في الأ و بي. وهنايا في جوستيفي لا ريبونس قالك ديجاجي دو تكست اون فراز راهم داروا هنا اون درت اون غرا كي جوستيفي كتعلل شاكون دو فو ريبونس. شاكون دو فو ريبونس يعني درتي فغي ولا فو في
جميع الحالات خصك justifier la réponse ديالك par une phrase du texte. Donc هذا exemple نتاع question ديال les choix alternatifs. واخا نشوفوا عاوتاني un autre exemple, نكثروا les exemples باش تفهموا. Selon votre connaissance de l'œuvre, programme et de son auteur, recopiez et complétez le paragraphe suivant. Voilà, يعني كتنقل هذا الباراغراف وكتعمر تعمر الفراغ بدي ريبونس كورت على حساب الرومان اللي عندك. 2 choix multiples عاوتاني زائد justifier la réponse. كيفاش دير هاد choix multiples هنا في هذه الحالة؟ Parmi les propositions suivantes, laquelle vous permet de situer le passage. Alors هذه c'est une question من بين les questions اللي كيطرحوهم في الامتحان الجهوي في بلاصه ديك لا كيسيون تاع سيتوي لو باساج ديريكتومون. هذه طريقه من بين الطرق، راه حنا دابا نشوفوا كاع جميع الطرق اللي كيكونوا، غادي نشوفوا دابا هنا في هذا الفيديو جميع الطرق اللي كيكونوا باش بالنسبه للسؤال تاع سيتوي لو باساج. هذا من بين الطرق، يعني بلاص ما يقول لك سيتوي لو باساج كيقول لك واحد لا فراز من هادو كتخليك تسيتوي لو باساج شكون فيهم، يعني كتختار وحده من هادو. دونك هنا هذا حنا عطيتكم من هذا الاكزومبل هذا يعني باش نعرفوا شنو هو لي تيم تاع شوا ملتيبل، يعني عندك اختيارات بزاف وكتختار واحد فيهم. كاين نوتر اكزومبل نتاع ريبونس كورت بحال مثلا كي لوتور دو تيكست، الجواب مختصر، à quel siècle a-t-il vécu, à quel genre appartient la pièce Antigone, etc. Donc هادو سي دي ريبونس كورت. دابا هذا راه باين. غادي نفوتو دابا deuxième question, اللي فيها la situation de passage. Pour situer le passage, voilà, ماشي قال لك situer le passage par rapport les événements précédents. Non. Pour situer le passage dans l'œuvre, répondez à ces deux questions. باش situer لنا le passage جاوب لنا على هاد الأسئلة. يعني la réponse هنا تكون une réponse courte. تجاوب على هاد السؤال الأول وتجاوب على السؤال الزوج. دونك هادشي اللي خلينا نفوتو ديريكت نفوتو لهاد المشكل تاع لا سيتياسيون دو باساج. غادي نشوفو دابا هنايا شنو هما الطرق باش ما تخلعوش، باش ما تخلعكمش هاد لا سيتياسيون دو باساج تبقاو مخلوعين منها. راه حاجه سهله، خصكم غير تعرفوا كيفاش كتحط في الامتحان الجهوي. طرق باش كتحط هما هادو اللي نعطيكم دابا. Pour situer le passage, situer le passage, ou là le texte, répondez à ces questions ou là choisissez la bonne réponse. باش ديرنا لا سيتياسيون دو باساج اختارنا جاوب على هاد لي كيسيون، ولا اختار مثلا الجواب اللي صحيح، ولا يقدروا يعطونا بطريقه اخرى. Répondez aux questions suivantes pour situer cet extrait dans l'œuvre. نفس الطريقه، غير قلبوا السؤال وصافي. يعني باش جاوبنا على هاد الاسئله باش تقدر سيتيو لو باساج. شنو كنقصدوا بلا سيتيو لو باساج؟ يعني غادي نشوفوا الباساج فين جاي، ما انا بلاصه فاش جاي في الوسط، كنشوفوا شنو اللي قبلوه شنو اللي بعدوه، نعرفوه فين تموقع. الوغ هنايا الطريقه سهله، يعني غير كتجاوب على الاسئله ولا كتختار الجواب الصحيح وصافي. ولا مثلا parmi les événements suivants choisissez celui qui vous permet de situer le passage. بالاحداث اللي راهم هنا بزاف يعطيوك 3 ولا 4، اختار شكون فيهم اللي تقدر تعاونك انك تسيتيو لو باساج. انا ساهل، واش غادي ندير؟ غادي نختار، غادي نقرا وغادي نشوف العباره اللي صحيحه، يعني اللي عندها علاقه بالتكست، وغادي نختارها. دونك هذه الطريقه الاولى نتاع لا سيتياسيون دو باساج، غادي يعقلوا عليها. يعني كيعطيوك اختيارات كتختارهم، ولا كيعطيوك تجاوب على دي كيسيون ديريكت avec des réponses courtes. كاين هاد الطريقه اخرى عاوتاني، هادي السيتياسيون دو باساج قال لك parmi les faits suivants، بالاحداث اللي راهم جايين تحت، يعني A B ou C. 1 a eu lieu avant ce texte. lequel يعني واحد الحدث وقع قبل هاد لو تكست هذا، شنو هو؟ فوالا كيما كنعرفوا بلي كنبغيو نديروا لا سيتياسيون دو باساج خصنا نشوفوا شنو هو الحدث اللي وقع قبل. هنا قال لك راه حنا عطيناك الاحداث
انت قول لنا شكون هو الحدث اللي وقع قبل. يعني ها باش تعرف الحدث اللي وقع قبل، يعني راك تكون فاهم القصه، فاهم، يعني تكون عندك واحد الريزومي جينيرال نتاع القصه، شنو تسلسل نتاع الاحداث. فوالا كاينه هاد الطريقه هذه، وكاينه الطريقه الاخرى عاوتاني. افون pourquoi avait-il peur d'aller à l'école coranique؟ يعني قبل ما يخاف سيدي محمد يمشي ليكول كورانيك، شنو علاش؟ يعني شي حاجه وقعت قبل افون. ولا مثلا lequel des événements se produit avant ce texte؟ شكون في هاد الاحداث اللي وقع قبل هاد التكست؟ يعني نفس هاد السؤال بحالو بحال هذا، غير مصاوب بطريقه اخرى. ولا مثلا ce passage est la suite de، هاد الباساج اللي كتقراه يعني راه جاي مور تابع لا سويت ديال الكماله، يعني تتمه ديالاش. مثلا في انتيغون تتمه نتاع لو ديالوج ما بين لا نوريس و انتيغون، تتمه نتاع لو ديالوج ما بين لا نوريس و اسمان، ولا انتيغون و ايمون. كيعطيك اختيارات، يعني كيشوفك واش قدرتي تموقع داك ليكستري اللي كتقراه. ولا مثلا بحال هكا في انتيغون سو باساج كونستيتيو، هذا الباساج هذا واش داخل في لا سين ديكسبوزيسيون، يعني في البدايه نتاع انتيغون، ولا في لو نو، في العقده، في لو بروبليم ديالها، ولا في لو دينومون في لا فان ديالها. دونك هنا شنو كدير انت؟ غير كتختار. فوالا هادو سو سون دي كيسيون تاع لا سيتواسيون دو باساج، باش ما نبقاوش ندخمو في الامور نقول هاد لا سيتواسيون دو باساج هادي راه وحش. نو، فوالا هادي لا دوزيام، يعني الطريقه الزوجه، لا دوزيام ميثود باش كيطرحوا لا سيتواسيون دو باساج. غادي نفوتوا الطريقه الثالثه، واللي هي اللي كتجيكم صعيبه. وانا على حسب ما لاحظت ان هاد الطريقه هذه ما تقريبا في 90 ولا نقدر نقول حتى 95% نتاع الجهات نتاع المغرب ما كيعتمدوش هاد الطريقه هذه. الجهه فاش كاينه تقريبا الجهه نتاع كازا سطات فيه، يعني كيعتمدوا هاد الطريقه هذه، يعتمدوها خلال 2017 ولا 2018. كيفاش كيطرحوا هذا السؤال؟ هذا سؤال ديريكت، كيقول لك ديريكتومون situer ce passage dans l'œuvre et dites si c'est avant ou après la célébration de la Ashura. يعني دير لا سيجن دو باساج وتقول لنا واش هذا الحدث اللي عندنا في التكست واش جاي قبل ولا بعد احتفال بعاشور. ولا هكا، هذا هو اللي معروف بزاف، situer ce passage par rapport à ce qui précède، par rapport شنو وقع. الوغ دابا الا تحت هذا السؤال، واخا انا يعني كنقول غالبا ما غاديش تحط، الا تحط راه ماشي شي حاجه صعيبه. غادي نديرو هذه هي المعادله ديالو، المعادله السهله اللي نقدروا نديروها له هي هذه. كنديروا ان ايفينمون بريسيدون، هنا خصنا واحد الاس، ولا هنا نقلعوا اس، نديروا حنا نقلعوا هذه الاس هذه، ايفينمون بريسيدون يعني واحد الحدث وقع قبل. اختاروا غير واحد الحدث وقع قبل داك التكست. هنايا يعني راه الا ما كنتيش فاهم التسلسل نتاع الاحداث في القصه ما تقدرش تعرف الحدث اللي وقع قبل. دونك غادي نكتب واحد الجمله وقع فيها الحدث ديال اللي قبل، وكنزيدوا لها ايفينمون اكطويل، الحدث اللي وقع دابا في هذا التكست اللي كنقراه. باش نزيد نسهلوها اكثر، هي ليدي ديريكتريس دو ليكستري، الفكره العامه نتاع داك النص، هذاك النص اللي كنقراه. يعني غادي ناخذ واحد الجمله وقعت قبل ونزيد ندير نقطه ونلصق لها الجمله الفكره العامه نتاع داك التكست اللي كنقراه دابا. ها ليكزامبل، ناخذ ليكزامبل. سيدي عبد السلام a quitté sa famille. Il est parti à la recherche d'un travail. Alors هذا التكست اللي عليه هذا الامتحان هو التكست اللي مشات لا مير دو ناراتور مع صاحبتها، مشاو عند داك السي العرافي يعني باش يشوف لهم يحل لهم المشاكل ديالهم. يعني شنو اللي خلى هذوك يمشيو؟ ان داك السي عبد السلام سافر باش يخدم، لحقاش لا بيردو سون كابيتال. دونك غادي نكتبوا هذه الجمله هذه، السي عبد السلام a quitté sa famille, il est parti à la recherche d'un travail، نقطه. هذه فكره وقعت قبل، ونزيد وحدها فكره نتاع
الفكرة العامة تاع داك التكست هو ان لو ناراتور sa mère الى العيشة viennent de rendre visite à سيدي العرف pour مثلا trouver des solutions à le problème ولا فوالا. دونك هذه هي الطريقة يعني اسهل اللي كيبان لي انا، هذه هي اسهل طريقة تقدروا ديروها باش سيتيو لو باساج. هذه في حالة ما الا كانت هاد الطريقة، بصح غير الطرق راكم شفتوا الطرق اللي قبل، يعني شفنا جوج ديال الطرق باش كيحطوا لا سيتيو دو باساج راهم ساهلين بزاف. فوالا دونك كنشكركم بزاف، واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجة كما العادة يطرحوا في الكومنتير ولا. شكرا.